الجزء بيبدأ مع وونغ وهو بيفكر في كلام ميجين انه بيسألها زي ما هو عايز في حاجات كتيرة وعارفة شعوره، وبيقرر انه يرجع لها من تاني وناوي يكلمها اصلا. بس لما بيوصل وسط المطر بيتفاجئ بالعربية دي موجودة وبيشك فيها، وبيروح بيلاقي ان وون بيعترف بحبه لميجين وعاوز يحميها بأي طريقة، وده بيصدمها بيصدم الكل وخصوصا وونغ عشان هو بيحبها اصلا. فبيعدي اليوم مع وونغ اللي بيكون اتأخر، ولمسان بتستغرب ودوك بيعرفها في انه مريض وبتتصدم عشان هو اول مرة يعمل ده، وبيقول انه اتصاب بالبرد في المطر وعايزة تطنش الحوار ده اصلا. والحقيقة ان وون بيكون متابعها وبيفتكر وقت ما قالت ليه انها عارفة شعوره وممكن ما يكونش صح، وده تعلق بس مش اكتر، وشايفة في ان العلاقة دي هتكون فاشلة وبيحزن جدا. فانا بتكون ماشية كالعادة بالعجلة بتاعتها، بس العربية دي بتكون متابعاها زي ما كانت متابعاها عند بيتها، وبتكون بتفكر في تعب وونغ وبتفتكره امبارح وقت ما كان معاها، وبتقرر تجيب له علاج رغم انها ما كانتش عايزة تعمل ده اصلا. ومن الواضح انها واقعة في حبه، وكل ما تعدي على مكان بتكون عايزة تجيب له طعام، بس لما بتدخل بتلاقي دوك وعلشان كده بتهرب، والعربية دي تفضل متابعاها وبتصورها على طول. ودوك بيحس بالفراغ وبيقرر يجيب له طعام عشان يخفف عنه، فبتروح بتلاقي انه ما عامله طعام كويس جدا، وبتقول ان لو شخص مصاب بالبرد فاكيد هيكون مفيد ليه جدا. ولما بابا بيجي بيقول لمسان هي بترد بدلها وبتعدي الموضوع، فبيعدي الوقت وبتطلع تتسحب، وبتقرر تروح وتاخد الطعام اللي ممكن يساعد يونغ على الشفاء، وده من غير ما حد يحس من عيلتها. وبتقرر تروح له وهي مرتبكه، بس يونغ بترن عليها وبتشجعها انها تقدمه ليه اصلا. وفجاه دوك بيجي وبيتفاجئوا من بعض، ويونغ بتكون موجوده وبتتخفى، بس دوك بيرن عليها وبيمشي على طول، وبيقرر يقربوا من بعض وبيدخلها هناك على طول وسط متابعه يونغ من اللي حصل ده، وشايفه في ان دوك شخص كويس، وبتقرر تروح وتتابعه وبتعمل نفسها انها رايحه البيت طبيعي، وبيعدوا من جنب بعض وهي بتتاثر منه جدا، ومن الواضح انها تقع في حبه ولا ايه، وبتقول عليه انه كويس. فبنروح لميجان اللي شايفه في ان مفيش اي طعام عنده، وبيكون تعبان وما كلش اي حاجه، وبتلومه على انه اخد العلاج من غير طعام خالص، وبتقرر تجهز له الطعام بنفسها وسط متابعته ليها وهي بتعمل ده، وده بيفكر بامه وقت ما كانت بتاكله وكان فرحان هو معاها. فتشونغ بتقوم في نص الليل ومش بتلاقي الطعام اللي كانت سايباه في التلاجة، وبتتصدم وبتعرف تشين ان ممكن الست المجنونه بتكون رجعت، وبيعرفها في ان ميجين هي اللي اخدته لوونغ وده عشان تهتم بيه، وبيكون عارف يشوفها وهي هنا بتجهز الطعام، وبتروح عشان تخليه ياكل اصلا. فبتيجي تمشي بيمسك ايدها ومش عايزه تمشي، وعلشان كده بتروح تهتم بيه وهو تعبان، وبيكلمها على امه انها قالت انها راجعه من تاني، وبيفتكر زمان وقت ما كان قاعد مستنيها وهي بترن عليه، بس بتعرفه في انها تتاخر، وبتتفق انها تقضي اليوم معاه وهترجع قريب، ودي كانت اخر مره يكونوا فيها مع بعض، وده عشان هي اختفت والكل قالوا انها ماتت او هربت، وكانوا مصدقين ده، بس هو ما كانش مصدق اللي حصل، وعلشان كده جه في المكان ده اصلا، وبيكون بيبكي وميجين بتبكي معاه وبتهتم بيه كمان. فبنروح ليونغ وهي بتشوف رأس وون، وفجأة تتخيل دوك قدامها وبتتأثر منه، وبتتكلم مع ميجين عن دوك وان شبه وون، بس ميجين بتكون مش عايزه تصدق كلامها خالص، وبتعرفها في انهم في العمل سوا، ومش عارفه ليه وون مصاب باكتئاب كانه انفصل، بس ميجين بتنكر عشان مفيش نجم زيه واحده تسيبه، وبتضيع الكلام على طول، ولو يونغ عرفت اللي حصل هتعجنها ببعضها خالص. فبنروح لوونغ اللي بيفوق بيروح عشان ياكل من الطعام اللي ميجين محضراه، واللي بيكون معجب بيه جدا، وبيقرر ياكله كله على طول. وميجين بتفكر في امه اللي اختفت دي، وبتقول ان اكيد خالتها لمسان اختفت برضه. فهنا يونغ بتفوق وبتكون شايفه في ان دوك شبيه لوون، ومش عارفه ده بيحصل لها ليه اصلا. وبالفعل هنا وون بيتقابل مع دوك، وونغ بيجي وبيكون مش طايقه خالص معاهم اصلا، بس ده عشان بيدي الاول لمسان اللي متخفيه منه، واللي بتروح تشتغل طبيعي تحت متابعه من دوك، وبيروح يتكلم مع وونغ عن البنت اللي هو معجب بيها. وطبعا دوك بيفكر في انه عارف ان لمسان، وونغ مفكر في ان دي كانت ميجين، وبيفتكر كل الاحداث اللي حصلت هما الاثنين، وبيكونوا مستغربين كتير اصلا وبيتصدموا. ودوك بيتصدم وبيقول ان ممكن تكون مرتبطه بون فعلا، وبيزعق فيه عشان العربيه اللي كانت واقفه كانت مش مسجله، وبيمشي على طول تحت استغراب من دوك. بيكون متابع تشول اللي شايف انه في المشفى وما طلعش منه علشان عربيته موجوده، بس في الحقيقه ان في شخص بيكون متابع وونغ اصلا، واللي بيكون المحقق التاني اللي مش عاوزه يتدخل في حاجه وعاوزه يمشي عشان الجاني يظهر، ومستغرب منه كتير. فهنا بتكون عربيه غير مسجله دي رايحه، واللي بيكون فيها الشخص ده خاص بتشول، واللي بيكون كان متابع لمسان في كل مكان بتروح فيه، وشايف انها بتروح لبيت تاني غير بيتها، بس غريب انها بتختفي وبتظهر بنت تانية اصلا، وعارف ان البيت ده خاص باخت لمسان، واللي بيكون كان متابعها في كل مكان بتكون فيه، وانها بتتقابل مع بنت اختها ورا البيت، ومش عارف يصوروا مع بعض وبيصورهم بطريقه منفصله، وونغ شايف انهم بيخططوا لحاجه، وبيجيب السيره الذاتيه لميجين وناوي
يتاكد من كل حاجه بنفسه. فبنروح لتشين ودو اللي بيتكلم مع طعام خاص بتشونغ، واللي بيقول ان كواك هتبيع المتجر بتاعها وجاي يقول ده ليها وعاوز يعرف مكانه، وبيتصدم لما تشونغ تكون موجوده. بس ان تشين بيحاول يزعق ويبان انه جريء، بس بترعبه لما تشونغ بتظهر وبتكون تضربهم على طول. فهنا وونغ بيكون عند البيت وبيفكر في ميجين، وفجاه بيسمع صوت زعيق وضرب وبيدخل وهي بتضرب فيهم، بس بتتراجع وعلشان كده بيدخلوه على طول، وبتبان انها لطيفه قدامه. فبتدخل تهتم بيه وبترفض ان حد من دو وتشين يتدخل، وبيشكروه على انه لحقهم في المره الاخيره. وبتعرف ان دو اجر ليه الشقه المسكونه، وبتكون مصدومه بشكل كبير ومش عارفه هو ليه بيتعامل معاه كده، بس بيقرر ياخد منه نص الايجار بدل الايجار الكامل. فبنروح لسيو وسيوك اللي شايفين في ان تشول مختفي وعايزين يطمنوا عليه عشان ما يتجاهلوش زي هيون، وبيفضلوا يتجادلوا كالعاده، بس سو بيطنش كل ده عشان هو غني. فبيعدي الوقت وميجين بتوصل وبتتفاجئ من وونغ اللي موجود، ويونغ بتعرفها في انهم يتعشوا كلهم سوا النهارده، وعشان كده ميجين بتروح عشان تبان كويسه، ويونغ بتروح تتم بيها على طول، وده علشان تبان انها كويسه قدامه. وبالفعل بتكون تشونغ محضره طعام كتير وبتتم بوونغ، وبتقول عن الحساء اللي اتسرق، واللي وونغ بيعرف ان ميجين هي اللي عملت كده اصلا. وبتقوم تقول ان النهارده عيد ميلاد اختها لمسان اللي مفقوده، وبيحاولوا ما يقولوش اسمها خالص. ويونغ بتوقف تشين انه يقول اي معلومات او اسمها حتى، وبياخدوه. وميجين بتروح لتشونغ اللي بتبكي على فراق اختها، وبتكون لسه بتعمل كل حاجه كانت بتحبها وبتهون عليها. فيونغ بتمنع ابوها دون يقول اي حاجه، وبتاخده وبتمشي على طول، وبتسيب وونغ مع ميجين، وبتعرفوا ان ده عيد ميلاد خالتها اللي ماما بتحبها واللي اختفت ولسه مش مقتنعه انها اختفت ومستنياه ترجع من تاني. وده بيفكره بامه، وعلشان كده بيقول له انه اتقابل مع تشين وعرف بامر الاحتيال اللي حصل لميجين، وبيجيب اللوم عليه انه ما ساعدهاش خالص، وشايفه في ان ده ذنبها هي. وبتروح بتشوف ان ابوها بيهتم بيها جدا، بس انه بيدخل ليها وبيديها المال عشان تستمتع بيه وبيشجعها، وده بيأثر فيها وبيخليها تبكي. فبيعدي اليوم وبيكون هيفتشوا المركز الطبي، وبيروح جري لهناك وبياخدوا كل حاجه هناك، والمصان بتساعدهم كمان. وباقي الموظفين بيستغربوا من تفتيش مركز تشول، وبيفكروا في ان ممكن تشول هو المتورط في قضيه هيون اصلا. فناون بيروح وعاوز يشوف الكاميرا عشان يعرف مين اللي بيسيب له الرساله، وشايف ان الشخص ده بيشتغل هنا. فدوك بيروح لمكتب تشول وبيدور فيه عن كل حاجه، بس بيتخبط وبيحاول يبين عكس كده. فتشيون بتقابل وونغ وعايزه تعرف ايه اللي جابه لهنا علشان مش هيستفاد حاجه، وغيرنا في انه متفوق عليها وبتتحداه انها تبوظ كل حاجه هو بيعملها، وبرضه مش هتفوق عليها خالص، وده بسبب ابوها الغني صاحب المنصب. فبنروح للمصان اللي الممرضه بتاخدها بحجه فحص دمها، في حين انه كان بيعرف وونغ ان تشول متخفي وعاوز يدور عليها اكتر. فبيروح لمديره وعاوز يصدر مذكره لتشول عشان هو متخفي، وبيخليه يتضايق اكتر. فون بيوقفه وبيكون عاوز يعرف هي فين ميجين عشان مش بترد عليه، وبالفعل بيرن عليها وبتكون مغلق، واللي بيشوف مكانها واللي بيكون في المركز الطبي. بس ان دوك مش بيلاقي المصان ومش عارفين مكانها خالص، والحاف انها بتكون متخدره من جانب تشول. وهنا وونغ بيوصل وعاوز يعرف مكانها وبتعدي من جنبه، وده هو بيرن عليها وبتكون مغلق. بس تشي بيكون متابعه والكل بيعرفه باللي حصل، وبيكون كل حاجه بتدل على انهم عايزين ميجين اصلا. وبينادي عليها وبيجري وهي بتكون متكتفه، وبتتخيل نفسها وحد بيطاردها، وبتفوق هنا وهي متكتفه وقدامها تشول، وبتخاف كتير منه وبتحاول تفك نفسها. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.